شنو خاصنا؟ ما نساوش لوازم عيد الكبير. هذا فيديو درته فقط للتذكير وماشي فهمه مني، نوصيكم ما تقلقوش، راه رزاق الله وكل واحد يمشي على قد جهده. العيد كما ساير الايام كيجيب رزقه. هنا غنمشيو للمواد الغذائيه، غادي ناخذوها كما هكا مكتوبة عندكم. ما تنساوش ليا غير البوطه لانها كديرها بالناس. المواد التنظيف كندوزو ليها حتى هي، كناخذوا جافيل و Sanicroix والحلفه ديال السلك حتى هي ما نساوهاش راها مهمة. من بعد كندوزو للبلاصه ديال العطار. العطار سيدي كنمشيو كنشريو من عنده العطريه كلها، المروزيه، السمن، الزعفران، البرقوق، المشماش، الاناناس، اللوز، هادو ما نساوهمش، العدس والحمص، الحريره د العيد عاوتاني. اما في السوق فمن اولا ال marché ما نساوش نمضيو المواس، نشريو القنبه، المجمر، الفاخر، القطبان، الشوايه، ال sachet ديال القمامة اعزكم الله. ما تنساوش الحامض مصير والزيتون، الخضر والفواكه، ما تنساوش البصله والربيع، النعناع والخضره ديال الكسكسو. ما تنساوش عاوتاني صدور الدجاج، الحوت وشي جوج ولا يعني ال brochettes ديال الحوت. وما تنساوش واحد جوج دجاجات يكونوا ديما عندنا في الفريغو. من بعد غادي ندوزو لاخر حاجة هي المصبانه. خاصكم تحطوا فيها الحويجات ديالكم قبل ما يسدوا، تقاشروا الصوفيتمات والبليغات باش تكملوا البيسات البلدية ديال رجالكم ووليداتكم بجمالكم بالضبط. وشريو لوازم ديال الحلوة اولا شريوها موجودة. واخيرا شريو شوية ديال البخور ما تنساوهش. انايا ما كرهش ديروا ليا اشتراك واعجاب بالفيديو الى عجبكم. ودمتم سالمين، وتحية للمغرب، المراة المغربية، ومبروك عيدكم.